next step هي ان احنا هنتكلم على الفيزيكال ديزاين، وده ازاي بحول الجداول بتاعتي والديزاينز اللي طلعتها ان انا اشغلها على DBMS بتاعتي باستخدام ال Structured Query Language او ال SQL. Structured Query Language دي اللانجوج اللي بنتعامل بيها او Programming Language اللي بنتعامل بيها عشان الداتابيز. SQL عندنا متقسمة ل3 main categories: DDLs و DMLs و DTLs: Data Definition Language, Data Manipulation Language و Data Control Language. قبل ما نتكلم على كل section من دول خلينا نعرف الأول definition ايه هي ال Database Schema. Database Schema هي عبارة عن group of related objects في ال Database، مجموعة من ال objects اللي ليها علاقة ببعضها. ال Database Schema usually بيبقى ليها owner واحد، ال owner ده بيبقى هو ال creator أو الشخص اللي بيعمل creation لل objects بتاعة ال schema، وهو اللي عنده ال access ان هو يقدر يعمل manipulation للstructure بتاعها أو يعدل أي حاجة في الstructure بتاعها. سكيما دايما بتبقى مرتبطة بشخص معين اللي هو الكرييتر بتاعها، although ان هي مش بتبقى بتعبر عنه. الداتا تايبس هي اللي بتعبر عن التايب بتاع الداتا اللي stored عندي في ال DBMS. والداتابيس بتسابورت الداتا تايبس العادية زي الالفا نيوميريك والنيوميريك والديت اند تايم، كاركترز والفاريبل كاركترز، انتجرز وفلوت، ايا كان يعني كل الداتا تايبس دي are supported. في عندي حاجة اسمها database constraints. database constraint اللي هي عبارة عن ايه؟ دي القيود اللي بحطها على الداتابيز تيبل بتاعتي او على الداتابيز اوبجكتس بتاعتي عشان تساعدني امنتين الانتجريتي اوف الداتا. زي ايه؟ زي primary key. اتكلمنا على البرايمري كي المرة اللي فاتت لما قلت ان كل تيبل عندي بعمل له creation محتاجة اعرف له البرايمري كي بتاعه. primary key constraint ده once ان انا بقول ان الكولوم ده عليه primary key constraint، انا بحط شرطين على الكولوم ده. الشرط الاولاني انه يبقى not null، والشرط التاني انه يبقى unique، يعني القيمة بتاعته ما ينفعش تتكرر والقيمة بتاعته لازم تبقى موجودة. طيب دي الطريقة اللي بفهم بيها ال DBMS انه يمنتين ان الكولوم ده على طول الفاليوز بتاعته تفضل موجودة وان الفاليوز بتاعته ما تبقاش متكررة. في عندي constraint تاني اسمه not null constraint. انا ممكن يبقى عندي column القيم بتاعته لازم تدخل mandatory او required، بس مش شرط ان هو يكون primary key، فانا ممكن احط له not null constraint. في عندي constraint كمان اسمه unique key. فاكرين لما كنا بنتكلم على الديزاين وقلنا ان ممكن يبقى عندي candidate keys للانتيتي الواحدة، يعني عندي اكتر من attribute الفاليو بتاعته بتبقى unique، واحد منهم اخترته وقلت انه primary key. طب ازاي منتين ان الداتا بتاعتي تبقى داخله مظبوط؟ لو انا بسجل مثلا رقم الضمان الاجتماعي والاي دي، اخترت مثلا الاي دي ان هو ده هيكون البرايمري كي، محتاجه اوضح له ان الاس اس ان او رقم الضمان الاجتماعي ده كمان الفاليوز بتاعته محتاجه تبقى يونيك. فباجي احط يونيك كونسترين على الكولوم بتاع الاس اس ان بحيث ان الدي بي ام اس يميك شور كل مره الداتا بتدخل او بتتعدل في الكولوم ده ان القيم بتاعته مش متكرره. referential integrity constraint الفورن كي اللي هو عبارة عن ايه؟ المرة اللي فاتت قلنا ان انا باخد البرايمري كي من تيبل وبحركه في تيبل تاني as foreign key، واتفقنا ان القيمة دي بتبقى بترفرنس قيم في تيبل تاني. for example مثلا لو جيت قلت ان عندي هنا تيبل الامبلويي في ال SSN ده primary key وفي department number ده foreign key، وعندي هنا في تيبل الديبارتمنت number ده primary key والمانجر SSN ده foreign key. عندي هنا في 2 foreign keys. referential integrity constraint بيشتغل امتى؟ في حالتين، لو انا بعمل insert او لو انا بعمل delete. طيب لو جينا بصينا هنا على الريكورد بتاع الامبلويي وقلنا انه واخد الديبارتمنت نمبر as foreign key، فكأني بقول ان ده child record عشان ده اللي فيه الفورين كي، وجيت على ريكورد من تيبل الديبارتمنت اللي هو فيه البرايمري كي وقلت ان ده كده البارنت ريكورد. انا كده كأن عندي نوعين، parent record ده اللي فيه البرايمري كي وchild record ده اللي فيه الفورين كي. هاجي اقول ان انا لو جيت اضيف ريكورد جديد للموظف، جيت دخلت بيانات موظف جديد وعايز احط رقم الاداره بتاعته، لو انا بعمل insert الطبيعي ان انا هعمل insert في البارنت ريكورد الاول وبعدين في التشايلد ريكورد، يعني هدخل بيانات الاداره ورقمها واعرفه وبعدين اقدر استخدمه هنا كقيمه في الفورين كي، يعني اعرف ان عندي اداره رقمها 100 وبعدين اقدر اضيف موظف واقول ان الموظف ده بيشتغل في اداره رقم 100. يبقى لو انا بعمل insert بروح insert في البارنت ريكورد الاول وبعدين بانسرت في التشايلد ريكورد. طب لو انا بعمل ديليت، الفورين كي ده او الريفرنشال انتجريتي كونسترين ده بيعمل ايه؟ كانه بيعمل بوينتر، كل فورين كي بيبقى بيشاور على قيم هنا في البرايمري كي، فكأن في بوينترز هنا ما بين التو تيبلز دول بتشاور من هنا لهنا. طيب لو انا عايزه اديليت داتا بتاع ديبارتمنت معينه عندي قفلت وعايزه امسح البيانات بتاعتها، هل اقدر امسح البيانات بتاعتها وانا في موظفين عندي متعينين عليها؟ لا. طيب يبقى انا محتاجه لو انا بعمل ديليت هديليت الفورين كيز الاول وبعدين اروح اديليت البارنت ريكورد اللي هو البرايمري كي. اخر نوع من الكونسترينتس عندي هو التشيك كونسترين. التشيك كونسترين ده عباره عن ايه؟ ده اللي دايما بكستمايز فيه whatever الكونسترين او الفاليديشن اللي انا عايزه اعمله.
يعني مثلا عايزة أقول إن مرتبات الموظفين عندي لازم تكون ما بين 1000 مثلا و12000، ما ينفعش حد ياخد أقل من كده وما ينفعش حد ياخد أعلى من الرقم ده. فهقول إن عندي تشيك كونسترين على الكولم بتاع السالري. كل ما تيجي تدخل بيانات موظف وتحط له المرتب بتاعه، ما ينفعش تحط له مرتبه أقل من 1000 وما ينفعش تحط له مرتبه أكتر من 12000. وده يخليني أو يساعدني إن أنا حتى أتلاشى التايبو ايرورز. لو أنا حد بالغلط وهو بيدخل 0 زيادة، السيستم مش هيقبل وهيعترض ويطلع لي ايرور.